انا كنت دايما بسأل نفسي سؤال، هو لو الواحد ربنا كرمه وبقى غني ممكن يرجع فقير تاني؟ ليه واحد زي نيكولاس كيج بعد ما كان واحد من اعلى الممثلين اجرا في هوليوود في التسعينات كان بياخد له في الفيلم الواحد كده يجي 40 مليون دولار وعمل ثروه عدت يجي 150 مليون دولار، ليه دلوقتي بقى مفلس تقريبا؟ ليه واحد زي مايكل جاكسون ملك البوب اللي كان فعلا نمبر 1 في وقته يموت وهو مفلس ولسه لحد النهارده بيسددوا في ديون؟ تايسون الملاكم ده كان عامل ثروه فوق ال 400 مليون دولار واعلن افلاسه سنه 2003 دلوقتي بيجي يعمل افلام عند السبكي. حاجه تجنن، ازاي صرفت 400 مليون دولار يا عم؟ حتى في مجال الكوره مارادونا مثلا اعلن افلاسه سنه 2009، اساموا جيان مفلس دلوقتي، رونالدينهو مسجون، ادريانو عمل عصابه. ايه الموضوع؟ ورغم ان في امثله كتيره لناس عملت ثروه ومحافظه عليها لحد دلوقتي زي كريستيانو رونالدو وجيري سنيفل وتوم كروز وعبد الغفور البرعي، الا ان السؤال اللي شاغل بالي ليه ده بيحصل؟ تعالى هنا جنبي في الفسحيه ندور على اجابه للموضوع ده، يلا بينا. يا اهلا بيكم، تعالوا نخش في الموضوع على طول. ليه ناس بتغتني وناس ما بتغتنيش؟ ليه ناس بتحافظ على الثروه وناس تانية بتفتقر بعد غنى؟ قعدت ادور عشان اعرف، وبعيدا عن مساله الارزاق اللي هي في علم الغيب لقيت الاجابه في كلمتين: الذكاء المالي. كان في واحد رجل اعمال راح على بنك من بنوك نيويورك وقال لهم انا عايز كارد ب 5000 دولار. قالوا له ماشي من عينينا. عايزهم ليه؟ انا عشان مسافر اوروبا. طب يلا امضي على الورق وهات ضماناتك. قال لهم عينيا، انا عربيتي الرولز رويس بره هي دي الضمان وادي مفاتيحها اهي. طبعا الناس بتوع البنك بصوا لبعض وقال لك ده مجنون، الراجل هياخد 5000 دولار ويدينا مكانهم ضمان عربيه رولز رويس؟ يلا بينا، دي عربيه ثمنها معدي يجي ربع مليون دولار. المهم الراجل خد الفلوس وساب لهم العربيه ورجع لهم بعد اسبوعين بعد ما رجع من رحله اوروبا بتاعته، قال لهم اتفضلوا ادي ال 5000 دولار بتوعكم اهم وادي الفوائد بتاعتهم 15 دولار ونص. فجاله مدير الائتمان قال له والله احنا متشكرين جدا على البيزنس بتاعك وشكرا ان انت رجعت الكارد في وقته، بس احنا لما قلبنا في دفاترك لقيناك معاك ملايين وعربيات وفلوس، ايه الفكره انك تستلف 5000 دولار يعني وانت اكيد مش محتاج الفلوس دي؟ رد عليه وقال له ايه؟ قال له قول لي على مكان واحد في نيويورك كلها اقدر اركن فيه عربيه الرولز رويس وادفع 15 دولار ونص من غير ما ارجع عليها مسروقه او متدشدشه. الحكايه دي بغض النظر هي حقيقيه ولا لا، بس هي تفهمك يعني ايه ذكاء مالي. في ناس ممكن تشوف الموقف ده ان الراجل ده بخيل ومش عايز يدفع فلوس في انه يركن عربيته في مكان فاخر، لكن هو كان اذكى ماليا انه ركن عربيته في اكتر مكان امن بأقل فلوس ممكنة. الشخص الذكي ماليا هو باختصار شخص قادر يصرف أقل ما بيكسب. الذكاء المالي مش بس هو مهارة فطرية لكن كمان ممكن تطويرها وتنميتها. الموضوع مش بس انك عندك حسن تصرف في الفلوس اللي معاك، لا الموضوع بيبقى ليه كمان أبعاد تانية. كل دول العالم مثلا فيها حاجة اسمها معدل التضخم، يعني مثلا لو انت السنة دي معاك 100,000 جنيه نقدر نشتري بيهم شقة، السنة الجاية لو كان معدل التضخم 10% فنفس الشقة دي هيبقى ثمنها 110,000 جنيه، يعني نفس الفلوس اللي معاك اللي هي ال 100,000 جنيه مش هينفع تشتريها. طبعا في عوامل تانية بتحدد أثمان السلع مش بس التضخم، لكن ده فقط مثال للتوضيح. اللي أنا عايز أقوله إن لو فكرتنا عن الذكاء المالي هي مجرد ادخار الأموال، فالمثال اللي فات بتاع الشقة ده يبين لك إن ممكن ده ما يكونش أكتر شيء حكيم هتعمله في ظل التضخم اللي بيحصل في كل دول العالم. روبرت كيوساكي مثلا بيأكد لك إنك لو فهمت الفرق ما بين الأصول والخصوم اللي هو سماهم الأسيتس واللايبيليتيز فدي تكون أول خطوة ليك على طريق الذكاء المالي. يعني إيه الكلام ده؟ يعني مثلا لو في عندنا مبنى موجود في الشارع، فالمبنى ده بالنسبه لصاحبه فهو اصل بيدخل له فلوس، لكن بالنسبه للشخص اللي مأجره وقاعد فيه فهو خصم بياخد منه فلوس. العربيه مثلا ممكن تبقى اصل لو انت بتشغلها في اوبر او بتأجرها فبتدخل لك دخل، وممكن تبقى خصم لو انت بس بتركبها لمشاويرك الشخصيه اللي ممكن تكون مش منتجه. لو رحت البنك مثلا او رحت استلفت فلوس باي شكل ما فالفلوس دي ممكن تبقى اصل لو انت قدرت تشغلها وتستثمرها وتكبرها، وممكن تبقى خصم لو انت رحت صرفتها في الهايف وبقيت مضطر انك ترجعها لصاحبها وممكن تكون عايز ترجعها بفايده كمان. روبرت كيوساكي شايف ان انت لو قعدت طول حياتك بتكرسها انك انت تزود الاصول عندك وتقلل الخصوم قدر الامكان، فانت بالتاكيد هتوصل لمرحله ان الفلوس هي اللي تكون شغاله عندك، مش انت اللي بتشتغل عشان تجيب الفلوس، لان الفلوس هتبتدي هي اللي تنتج وتبقى كلها اصول فبتدخل لك دخل. اتنين اصدقاء ليا كانوا قاعدين مع بعض بيتكلموا، فواحد بيقول للتاني انا عايز شقه عشان اروح اصيف فيها انا والعيال وانبسط، فانا عايز اشتريها عشان تبقى ملكي. تاني رد عليه قال له انا عمري ما اعمل حاجه زي كده. طيب ليه يا عم الحاج؟ قال له انا بس اشتري شقه في مصيف لو كنت هاجرها طول شهور الصيف بحيث انها تكون مصدر دخل وبتنتج فلوس، انما اجيبها عشان اروح فيها اسبوع واحد بس في السنه وبقيه السنه مقفوله فده يبقى غلط كبير. وفعلا الموقف ده رغم انه حصل قدامي لكن هو تطبيق واقعي على كلام روبرت
روبرت كيوساكي، لو جاب الشقه دي فعلا واجرها فهي اصبحت اصل من اصوله بتنتج. اما لو جابها وركنها عشان يروح مره في السنه فهي بقت خصم، لانها هيبقى فيها مصاريف صيانه ومصاريف بواب وفواتير ثابته شهريا للميه والكهرباء وحاجات تانية. عبد الغفور البرعي كان سر نجاحه انه كان بيوجه كل مليم بيكسبه للاستثمار، حتى ساعات كان ممكن يوفر من اكله عشان يستثمر. هنا في نقطه مهمه انا عايز اقولها، الادخار او التوفير ما ينفعش يكون هدف في حد ذاته بسبب قصه التضخم اللي قلنا عليها من شويه، لكن لما عبد الغفور البرعي كان بيغمس رغيف العيش في الشاي عشان يوفر فلوس، كان الهدف من التوفير انه يكون معاه بضاعه يشتريها ويستثمر فيها ويكبرها. وهنا مربط الفرس. من الذكاء المالي ان دايما تكون فلوسك بتستثمر، وحتى وان كانت قليله، وحتى لو كان الاستثمار بسيط. في ناس عندها شعار في الحياه يقول لك اصرف ما في الجيب ياتيك ما في الغيب، واهم حاجه ما خليش في نفسي حاجه، الحق ده في عرض على مش عارف ايه في مول ايه، يلا نجري نجيبه احسن يخلص. ده انا نفسي في موبايل، خلاص اجيبه بالقسط، ما انا مش معايا فلوسه دلوقتي اجيبه بالقسط، انا مش معايا ثمنه هستلف هجيبه بالقسط، المهم يكون معايا احدث موبايل. الواد نفسه في تابلت وماله نستلف ونجيبه له بالقسط، المهم الواد ما يبقاش نفسه في حاجه. على قد ما الكلام ده يبان شكله حلو ويبان براك وتنفيذه سهل جدا على النفس، لكن في الحقيقه انك لما بتصرف ما في الجيب مش بيجي لك ما في الغيب، مش بيجي لك ما في الغيب الا لما تسعى ليه، مش لما تصرف اللي معاك. حتى سيدنا عمر بن الخطاب لما شاف واحد ماشي في السوق عمال يشتري من ده ويشتري من ده ويقف عند ده ياخد منه، يقف عند ده ياخد منه، قال له انت بتعمل كده ليه وايه الصرف ده كله في الحاجات دي كلها؟ قال له نفسي اشتهت هذه الاشياء. وبخه قال له او كلما اشتهيت اشتريت، هو انت كل ما يكون في نفسك حاجه تروح تشتريها؟ ده شيء ضد المنطق وضد العقل وضد الذكاء المالي، وهو ده اللي بيخلق مجتمع يستهلك اكتر ما بينتج. احنا من واحنا صغيرين بنتربى انك محتاج وظيفه عشان تجيب فلوس، والكلام مش غلط، انت فعلا محتاج وظيفه عشان تجيب فلوس. الغلط ان الوظيفه نفسها تتحول لهدف وتكرس حياتك انك عايز تترقى في السلم الوظيفي. وانا هنا عايز اعمل وقفه توضيح. في الفتره الاخيره كده على السوشيال ميديا والفيسبوك وكده موضه بقى اللي هو سيب شغلك واعمل مشروعك الخاص، سيب وظيفتك وحقق حلمك. الكلام ده انا بشوفه ان ظاهره الرحمه وباطنه العذاب. ازاي بقى يا عم اسلام؟ يعني هي الوظيفه احسن من العمل الخاص والعمل الحر ومشروع الخاص؟ لا يا باشا، خلينا نرتب الموضوع بشكل منظم. اولا خلينا نتفق ان مش كل الناس زي بعضيها، مش كل الناس تنفع موظفين شطار ومش كل الناس تنفع رواد اعمال شطار. في اللي ربنا خلقه موظف كفء جدا وبالعكس يقدر يعمل فلوس حلوه جدا من الوظيفه بتاعته لانه هيبقى مطلوب في الشركات الكبيره لانه كفء. وفي ناس ربنا خلقها رواد اعمال تستحملش الروتين، تستحملش تشتغل عند حد مغامر. هل في حد من الشخصيتين دول غلط والتاني صح؟ وفي الحقيقه الاثنين صح، مفيش حد فيهم غلط. الاهم ان كل واحد منهم يبقى عارف نقطه قوته ويعرف يشتغل عليه، ده اولا. ثانيا هل لو الواحد كمل في الوظيفه ده غلط؟ انا رايي انك تكمل في الوظيفه لمجرد انها بتامن لك دخل للبيت فقط فده ممكن يبقى غلط. امال ايه الصح؟ رايي ان الوظيفه لازم تكون بتضيف لخبراتك ولمهاراتك، واللي يوصلك في وقت من الاوقات انك تقدر تستغل المهارات دي اللي انت اتعلمتها في شغلك انها تدخل لك فلوس بشكل خاص. زي مثلا انك تكون شغال طباخ في مطبخ او في مطعم وبتتعلم الطبخ، ومع الوقت بقيت تقدر انك مثلا تطلع تطبخ في فرح او تعمل مصلحه جنب شغلك. يبقى هنا ايه الغلط؟ الغلط انك تفضل موجود في وظيفه مش بتضيف لمهاراتك ومش بتضيف لقدراتك ومش هتساعدك في يوم من الايام انك تقدر تعمل حاجه جنبها. ده ثانيا. اما ثالثا، هل كل الناس المفروض تدور انها تبقى اغنياء وكلهم يبقوا عبد الغفور البرعي في نفسهم؟ خلينا صراحه مع بعض، ده مش هيحصل. مستحيل كل الناس تكون اغنياء ومستحيل كل الناس تكون بتلعب بالفلوس لعب. طب ايه الهدف المالي اللي المفروض كلنا نكون بنتعب عشان نوصل له؟ انا في رايي ان الحاجه اللي المفروض كلنا نكون بنتعب عشان نوصل لها مش اننا نبقى اغنياء، لكن اننا نكون احرار ماليا. يعني ايه الحريه الماليه؟ الحريه الماليه ببساطه انك توصل لمرحله انك مش محتاج تشتغل علشان تعيش وعلشان تحقق احتياجاتك للمعيشه. يعني يكون عندك من مصادر الدخل اللي يسمح لك انك حتى لو ما اشتغلتش فانت كل احتياجاتك تكون متغطيه من مسكن ومأكل ومشرب وتعليم وصحه وخلافه. ده يحصل ازاي؟ ده يحصل ان يكون مع الوقت ومع اجتهادك قدرت تكون مجموعه من الاصول انها تكون بتدخل لك دخل ثابت، وانك تكون مقلل الخصوم بتوعك قدر الامكان فمصاريفك اقل ما يكون. وهو ده اللي بيوصلك للحريه الماليه. لما بتوصل للحريه الماليه بتقدر تعمل الحاجه اللي انت بتحبها، تقدر تدور على شغفك، تقدر تكون من الناس اللي بتعمل اعمال تطوعيه. مش كل الناس تعرف تستثمر ولا كل الناس تقدر تبقى رواد اعمال وتعمل مشاريعها الخاصه، لكن كل واحد فينا عنده حاجه بيعرف يعملها. ممكن تكون موهبه فطريه وممكن تكون حاجه اتعلمتها في شغلك، وهي دي الحاجه اللي انا عايزك تركز عليها في تعظيم دخلك وتزويد اصولك. الملخص، لما تيجي تصرف فلوسك ولا تدور على اغلى حاجه ولا تدور على ارخص حاجه، يعني ما تروحش تجيب اغلى سلعه ولا تروح تجيب ارخص سلعه، ولكن دايما تدور على اللي بيقدم لك اعلى قيمه مقابل السعر اللي انت هتدفعه. الحاجه الثانيه لازم تكون الوظيفه
الوظيفه اللي انت شغال فيها بتضيف لمهاراتك وبتساعدك انك تدخل لنفسك دخل تاني. والامور دلوقتي في العصر اللي احنا فيه بقت اسهل كتير انك تعرض قدراتك وتعرض خدماتك على ناس تانية محتاجينها، وفي منصات كتيره جدا بتوفر لك الموضوع دوت، زي مثلا منصه مستقل او منصه خمسات، اللي من خلالهم تقدر تعرض خدماتك على ناس محتاجينها. على سبيل المثال ممكن تبقى الخدمه دي ترجمه، ممكن تبقى تايبنج او كتابه على الكمبيوتر، ممكن تبقى تسجيل تعمله بصوتك، ممكن تكون تعمل دراسه جدوى، ممكن تعمل برمجه وحاجات تانية كتير. على حسب انت بتعرف تعمل ايه هتلاقي ناس تانية محتاجين الخدمه ديت. الحاجه الثالثه، افتكر دايما ان هدفك المالي في الحياه هو الوصول للحريه الماليه. الهدف ده تقدر توصل له بطرق كتيره، ممكن عن طريق وظيفتك الثابته بس، ممكن تكون عن طريق وظيفتك الثابته مع شغلك الخاص، وممكن يكون شغلك الخاص بس. انت اللي تقدر تحدد اقصر طريق لوصولك للحريه الماليه. الحاجه الرابعه والاخيره وهي الاهم في كل الكلام ده، دايما وابدا افتكر حق الفقير في فلوسك، وده حق ربنا كفله بالزكوات والصدقات والعشور، وهو ده اللي بيجلب الرزق. وخلي الملك دايما يدعي لك اللهم اعطي منفقا خلفا. في الاخر لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشترك على القناه. تعالى هنا يا عم، انت كل مره توصل للحته دي وما تشتركش، اشترك بقى واعمل شير وكده، واشوفك القعده الجايه باذن الله. سلام.